صحيح أنا من حزب النساء وبحبكم، بس ترجع هالكلمتين لكم، لا تزعلوا مني. انتو بتعرفوا بهالحرب ماتوا رجال كتير، ويا حرام صار في كتير أرامل، يعني كتير نسوان فقدت جوزها، ومشان هيك انتو لازم توقفوا مع النسوان. بتعرفوا كيف توقفوا معهم؟ إذا ما بتعرفوا أنا بقلكم، كل وحدة تقنع جوزها يتجوز فوق 3. لا تزعلوا مني، طيب أنا بحبكم. لازم كل وحدة تقنع جوزها وتجوزوا وحدة وتنتين وثلاثة. ايه، وكمان إذا في رجال مرضوا روحوا شكوا عليهم. يا نسوان، مو بتعرفوا مكتوب بالقرآن مثنى وثلاث ورباع؟ بقى الله يخليكم، من بكرة روحوا اخطبوا لجوزكم. انتوا يا رجال إذا كنتوا رجال بتروحوا تشتركوا وبتفرجوا هذا الفيديو لنسوانكم.